السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم هشام خليفة وانتوا بتتفرجوا دلوقتي على قناة اتش ار خليفة. أحيانا لما بنكون نشتغل في مؤسسة من المؤسسات أو أي شغل بشكل عام بتواجهنا مشاكل في الشغل دي، فبنحاول إن احنا في اللي بيقدر مننا بيحدد المشكلة دي فين وبيبدأ يشوف طرق علاج ليها، وفي اللي بيكون استكفى خلاص من المشاكل وجاب آخره خالص منها فبيضطر إن هو يسيب العمل بتاعه ده ويمشي. فعشان كده كتاب النهاردة بيطرح المشكلة دي وبيحاول إنه يقدم حلول ليها. كتاب النهاردة بعنوان أحبب عملك لا تتركه، للكاتبتان بيفرلي كاي وشارون جوردن إيفنز. كعامل في أي مؤسسة أو في أي شغل بشكل عام، ممكن ينتابك شعور كده بعدم الرضا، مش راضي في شغلك بسبب حاجة معينة. ممكن يكون بسبب مديرك أو رئيسك التنفيذي المباشر مثلا، أو زمايلك، أو أيا كان السبب. فأنت دلوقتي ممكن تكون واحد من نوعين من الناس دول. في ناس لما بتكون في الحالة دي بتاخد قرار، يا إما قرار إنها تمشي من غير ما تفكر، وفي نوع تاني بياخد فكرة مرة واتنين وتلاتة قبل ما يقرر إن هو يمشي. النوع التاني ده ممكن يكون من نوعية المنتظرين شوية. هو منتظر ممكن رئيسه يمشي يقدم استقالته، ممكن يكون مستني الاقتصاد يتحسن، أو زميله يبطل نصاحة شوية، أو أيا كان. فهو بيحط قرار، بياخد الأول بيدي مهلة قبل ما يفكر إن هو يمشي. فبتبدأ بقى مؤلفتا الكتاب دول بيتكلموا عن المعاناة اللي بيعانيها العامل ده. وبيبدأ الفصل الأول بعنوان اطلب ما تريد. والمقصد من فكرة اطلب ما تريد، هي الكاتبة بتحاول بتوضح للعامل ده أو أيا كان بيشتغل في أي شغل، بتقول له ممكن تطلب اللي انت عايزه من رئيسك مباشرة، يعني من غير أي شيء. ممكن تلاقيه استجاب لك وممكن لأ. حتى لو ما استجابش ليك فالفكرة انت زرعتها في دماغه في عقله، فلو انت ما طلبتش اللي انت عايزه محدش هيديك حاجة. في ناس مثلا ممكن تفكر في الموضوع ده، هو السبب بسيط خالص. يعني انت لو طلبت من مديرك او الرئيس بتاعك اي طلب، ممكن هيحطه في عين الاعتبار مش اكتر، انت مش خسران حاجة. في ناس ممكن تمتنع عن السؤال لكذا سبب. ممكن يكون السبب مثلا ان هما فاكرين او فاهمين ان الرئيس مثلا ممكن يحس بيهم، او تيجي الفكرة في دماغه او في باله فينفذ اللي هم عايزينه. او مثلا في نوع تاني بيفتكر ان السؤال هيكون صعب، لما اجي اطلب من اي حد او من الرئيس بتاعي طلب، الرحيل اسهل منه، اسهل من الطلب ده. وممكن نلاقي ناس تانية خالص بترضى بأقل شيء، يعني عشان المركب كده تعدي وتمشي، مش خوفا من ان هم يمشوا من العمل ده ويسيبوه، بس خوفهم من المستقبل ان ممكن ما يكونش فيه عمل تاني يحقق الغرض الحالي من شغلهم. خلاصة الفكرة دي عامة، الشيء اللي انت مش هتطلبه هيبقى على حاله، هيظل زي ما هو مش هيتغير. ما دام ما اخدتش خطوة في انك انت تطرحه وانك انت تاخد اللي انت عايزه، مفيش حاجة هتتم. طيب ايه الحل في الفكرة دي؟ ببساطة الحاجة اللي انت عايزها خليها واضحة وضوح الشمس. اقعد مع مديرك او رئيسك اللي انت شغال معاه وقول له الصراحة اللي انت عايزه. الخطوة بقى اللي بعدها، حاول تتعرف على الحواجز مثلا اللي بتقابلك في الموضوع ده، وتحاول تتحطمها، يعني تتخلص منها. يعني مثلا لو كنت في عندك احساس بالخوف انك انت تتكلم مع رئيسك او مديرك بشان الموضوع ده، حاول انك انت تواجه الخوف ده وتكسره. فبيضرب لنا مارك توين بقى مثل في الموضوع ده، فبيقول لنا الشجاعة عامة هي مقاومة الخوف ومحاولة السيطرة عليه. بس ده ما يمنعش ان الخوف موجود. مفيش مشكلة ابدا ان الخوف يكون موجود، بس اهم حاجة تقاوم الخوف ده وتسيطر عليه. الفصل الثاني بيجي بعنوان اعترض وقاوم ولا تدعه يمر. اختصار الفصل ده، الكاتبة بتقول لو في حاجة مضايقاك في الشغل اعترض عليها.
المدير بتاعك ضيقها عليك حبتين، اعترض عليه. في مثلا فكرة انت معترض عليها ومش داخلة دماغك ولازم تتنفذ غصب عنك، لا اعترض عليها. عايز ترقية من المدير بتاعك وخايف انك انت تقول له انك انت عايز ترقية، بلغه واعترض على الموضوع انك انت مش طالب اي شيء ولا عايز تشتغل كده وخلاص، لا اعترض خلاص على الموضوع وقول له انا عايز ترقية. اختصار الموضوع، الفكرة اللي بتيجي في دماغك ومعترض عليها بلغ بيها المدير بتاعك. والمهم جدا انك انت تبلغه بيها، لانك انت رزع الفكرة جواه هو، حتى لو هو معترض على الفكرة دي ومش موافق عليها، بس اهم حاجة يكون انت زرعت الفكرة دي جواه. واحذر من انك انت تلقي اللوم على غيرك في الشغل من زمايلك او من غير اي حد كان، وما تقدمش اعذار لاي غلط حصل. الغلط اللي انت عملته اعترف بيه. الموضوع ده مش هيقلل منك نهائي، لا ده بالعكس، ده هيزيدك وهيرفع منك سواء كنت على صح او على خطأ. ما تتكسفش خالص من الموضوع ده. غلطت، انا غلطت، ما غلطتش خلاص، ما تلقيش بقى باللوم على غيرك. الفصل الثالث معانا بعنوان مهنتك مسارك. خلينا مبدئيا كده نتكلم بشكل عام. الشغل بتاعك اللي انت بتشتغله ده تخطيطك انت، ده من صنعك انت اللي بتاخد القرار انت هتشتغل ايه بالظبط وعايز تكون ايه بعدين. فخلينا نتفق في الموضوع ده بان التخطيط للشغل مهم جدا. مهم جدا انك انت تحدد الشغل بتاعك هيكون في ايه وفي انهي مجال في الشغل. مهم جدا التخطيط ده لو انت ما فكرتش في الموضوع ده قبل كده، ده بيرجع لايه؟ يعني هل مثلا انك انت خايف ان المستقبل مش مضمون فبتشتغل اي حاجه كده، وقيمك ومهارتك واي شغل انت مهارات بتتمتع بيها او مزايا تتمتع بيها انت ترميها لان مفيش شغل ليها حاليا وتضطر انك انت تشتغل في اي حاجه؟ هل خايف ان المستقبل مش مضمون مثلا؟ ما كل دي اسباب صراحه بتخلي الواحد ما يتقدمش او يحاول ان هو يدور على الشغل المناسب ليه. فلو انت ربنا كرمك بشغل واشتغلت في احد المؤسسات او في احد الشركات، حاول تهتم بشغلك لان ده هو بيشكل جزء كبير جدا من مستقبلك. ده الاعتماد الكلي عليه. فحاول تبص على القيم بتاعتك والمهارات بتاعتك في الشغل، الميول والمسالك اللي بتكون في الشغل حاول تعرفها كويس جدا، ان هي اللي بتساعدك انك انت تستمر في الشغل ده وتؤدي افضل النتائج. الفصل الرابع معانا بعنوان الكرامة والاحترام، اعطهم لتكسبهم. باين من عنوان الفصل ده جزء الكرامة والاحترام في الإنسان جزء لا يتجزأ خالص من شخصيته. فلو أنت عايز تكسب الصفتين دول لازم تديهم لغيرك. بمعنى أنا مش هاخد الاحترام والكرامة المناسبة ليا أو القيمة بتاعتي هاخدها غير لما أديها لغيري. بمعنى الشخص اللي قدامي في الشغل عامة أو زميل ليا في الشغل، لو ما احترمتهوش مش هيديني نفس الاحترام. وكذلك امر بالنسبه لصفه الكرامه، لو انا ما اكرمتهوش هو برضه نفس الكلام مش هيكرمني. فخلي بالك في الصفتين دول مهمين جدا في الشغل، ان لازم تديهم لغيرك عشان تكسبهم يرجعوا لك، وهم قيمتين اساسيتين جدا في اي شغل في اي مجال. لازم يكون في تبادل احترام ما بينك وبين زمايلك عشان الشغل يؤدي لافضل نتيجه ممكنه. الفصل الخامس معانا بعنوان نشط عملك. المقصود من كلمة نشط عملك يبقى ما تخليش العمل بتاعك ممل، ما يوصلش بيك الزهق او حالة الزهق في الشغل انك انت خلاص جبت اخرك في الشغل ومش قادر انك انت تتحمل الشغل ده تاني فبتضطر انك انت تمشي وتسيب الشغل. حاول تنشط عملك باسلوبك. يعني على سبيل المثال بعد مثلا ما تخلص الشغل بتاعك حاول انك انت تعزم زمايلك في الشغل مثلا على مشاهدة مباراة مثلا، او تشربوا كوبايتين شاي او قهوة مع بعض كده، بحيث ان زمايلك في الشغل لما بتاخد معاهم الفترة دي او الوقت ده بيأثر عليك بالإيجاب في شغلك، بيخليك تؤدي فعلا أكبر جزء ممكن من طاقتك وبتركزها في شغلك. فحاول تنشط عملك بالطرق اللي انت شايفها ان هي ترفع عنك شوية في الشغل. ما تخليش دايما مصدر الكآبة والقلق والزعل عندك كده جواك من ناحية الشغل. لا، حب شغلك عشان شغلك يحبك. حبه بطريقتك بقى، حبه مع زمايلك، حبه مع بأحد الطرق الترفيهية اللي انت بتحبها على طريقتك. فحاول ما تخليش الشغل بتاعك ممل. ليه؟ لان لو وصلت حالة الملل في الشغل
مش حاطينك انت تشتغل في المكان اللي انت فيه دلوقتي، بتضطر انك انت تمشي وتسيب المكان، وهتدور على اي مكان يوفر لك اي بيئه كويسه ملائمه ليك انك انت تترفع فيها، وده طبعا مش هيحصل لان دايما الشغل متعب، فاحنا اللي بندور على حاجه تخلينا نستمر في الشغل ده. واخيرا وصلنا لختام حلقتنا النهارده، اتمنى يكون الفيديو عجبكم وملخص الكتاب النهارده عجبكم، وان شاء الله نتقابل في حلقه جديده باذن الله. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك والشير، واكتبوا لي رايكم في ملخص الكتاب النهارده، لان مشاركه اي افكار جديده انا معاكم، مفيش مشاكل خالص. القاكم في فيديو جديد، سلام.